عليكم. اليوم رانا جبنا لكم veste عاود دخلت، كاين هكا تاع ناس كبار يلبسوهم les jeunes والناس كبار كيف كيف، تاع 450 هكا تجي بال cagoule، ال cagoule تاعها يديمونطا bien sûr. والناس الغرب يقولوا لها القلمونه والشرق يقولوا لها ال cagoule. هكا تجي من الداخل يديمونطا bien sûr. les tailles فيها حتى ل 6 XL، حتى في normalement motif الاخر، بصح راهم نكملوها. même هذا يكون سبنسر، ما يجيش طويل، هذا يتنحى، الصوف تاعها يتنحى، même من الداخل مصوفة مقطنة كامل، هكا. هذو كامل 450 اللي راح نعطيهم لكم 450، وكاين تاع 350، فيها ال bleu وفيها ال noir، يجي فيها ال bleu ويجي فيها ال noir، تجي simple خلاص، تلبس à poil jean، متوفرة في جميع المحلات. وكاين هذه ثاني، هذه رانا على العام، سعر العام نخدموها، راكم على بالكم تعيطوا لها. هذه راهي تمشى، يديوها الادارات بزاف، اللي يخدموا موظفين في الادارات كامل يستعملوها. هذه فيها les tailles حتى 6 XL، فيها noir، فيها ال bleu، فيها les motifs بزاف، كاينه بال cagoule، كاينه اللي بلا cagoule، كاين اللي يجي فيها الريشه، كاين اللي ما يجيش فيها. هذه جاية فضة، هكا تجي فضة، كاينه اللي فضة وكاينه في الكاوي. هذه هكا في الكاوي، ما تجيش فضة، تجي à carreaux. كاينه اللي à carreaux، كاين اللي يجي فيها sans serre-laine، كاين اللي يجي فيها deux poches، كاين اللي فيها deux sans serre، يختلفوا. راه نعطي لك هذه 100 غرام، هذه 200 غرام. هذه تلبس ب face من ومن، double face هاك وهاك، هاك وهاك، double face هكا. هذه ثاني فيها la taille كبيرة كامل، double face من ومن، هكا تلبس هاك وهاك. cagoule تاعها هذه ما تنحاش، cagoule تاعها ما تنحاش. هذه البضاعة هذه كامل متوفرة في جميع المحلات ابتداء من غدا الصباح ان شاء الله. هذو اللي فاتوا كامل 450، وهذو في ال semi-cuir هكا في الزارة، فيها ال grande taille شوية. هذه ال prix تاعها 350، هذه 350 ولا 450؟ 450، نعم هذه 450. 350 باللي كاين غير 100 غرام وال gilet. هذه ثاني 450 semi-cuir، هذه ال marron تاعها فيها les motifs، هذه هي فيها les motifs هكا. عاد دخلت ال veste بقوة ومتوفرة بكميات كبيرة في جميع المحلات. كاين هكا 100 غرام، هذه قداه؟ هذه 350. كاين ال motif هذا 350، الباقي كامل 450. هذه وال gilet، ال gilet 350. ها نعم، ها قولوا لهم على الافتتاح تاع البيض. بالنسبة للافتتاح تاع البيض وتيزي وزو، ان شاء الله غدا صباحا السبت على 10 صباحا يكون الافتتاح، ومرحبا بالجميع. toujours خلي صبالي لبس.